فقرتنا الأولى في ديوان المظالم، وحالتنا الأولى ومظلمتنا الأولى هي لجميلة، الطفلة ذات ال3 سنوات ونصف، واللي أخذتها والدتها لواحدة من أكبر المستشفيات في مصر على الإطلاق، واحدة من أكبر المستشفيات الاستثمارية والخاصة في مدينة 6 أكتوبر، لتعالجها من ارتفاع درجة الحرارة، من الإسهال، من الكحة والسعال، لتخرج الطفلة مصابة بغرغرينة. تفاصيل هذه الحالة وهذه المظلمة في تقريرنا التالي. الخطأ والإهمال الطبي ملف مثير للجدل، لما تنطوي عليه صفحاته من قصص مؤلمة لأصحابها تستوجب التوقف أمامها. وحكاية الطفلة جميلة والتي لا يتعدى عمرها 3 سنوات هي واحدة من تلك القصص. على الساعة 8 بالليل دخلت بيها الطوارئ، الدكتور كشف عليا قال لي بنتك عندها نزلة شعبية، والدور ده عندها لا يقل عن 48 ساعة، وعندها بداية أزمة. طلعنا الأوضة، الممرضة جابت لي جهاز لونه أزرق كده مربع محطوط فيه حقنة بالعرض ومتعلق محلول، فقالت لي ده حقنة أنتيبيوتيك مضاد حيوي، هي معلش هي تقيلة شوية، والسائل ده اللي هو هينزل عليها يخففها وينزل على طول على الوريد. قلت لها اوكي، قالت لي بس لو الجهاز ادى الارم لازم تديهولي فورا، لان معاها كان في حاجه غلط. فمن كتر ما الجهاز كان عمال يدي الارم احنا قلنا ان هو بايظ. فتحت النور، فوجئت ان ايد بنتي كلها ورمه لغايه الكوع، لغايه هنا بالظبط، والبنت على صرخه واحده. بحاول امسك ايدها تقيله جدا جدا لدرجه كنت بمسكها بايديا الاثنين من كتر ما هي ايديها تقيله. فقلت لها ايه ده؟ راحت ارتبكت ووشها اصفر واحمر وابيض، وقالت لي طب دقيقه واحده، وراحت جاري بسرعه، ندهت كبيره الممرضات، فوجئت بيهم راحوا جابوا ازازه 1.5 لتر كحول. قلت لها انت هتعملي ايه بالكحول ده؟ قالت لي ده انا هنزله على ايديها عشان تمتص السخونه. زعقت واتخانقت. نزلنا عملنا اول عمليه يوم 22/11، عملنا عمليه غرغرينه لايديها لان ايديها كان حصل لها غرغرينه. عمل وشال الجزء المحروق كله، يعني ده انه عمل لها حفره في ايديها من كتر ما الحرق كان نازل على تحت، وكان فاضل على الاورده والشرايين انها تكون مكشوفه قدامه طبقه واحده. لم تقتصر جهود والدة جميلة على محاولة إنقاذ ابنتها فقط، بل امتدت لمحاولة حساب المسؤولين عن ما آلت إليه حالة الطفلة. يوم ما خرجت رحت عملت محضر في النيابة. منذ أن تواصلنا مع السيدة هبة بركات والدة جميلة، يعني الحقيقة حاولنا أن احنا نستقصي الوضع ونشوف الوضع على حقيقته. رحنا وشفنا تفاصيل الحالة، إيدها، كم الإهمال والضرر. شفنا هذه الصور اللي ربما يعني أزعجت حضراتكم أو ألمتكم كما ألمتنا جميعا، ولكن تخيلوا أن احنا كلنا معرضين لمثل هذا الإهمال، احنا وأولادنا. واحنا الحقيقة ما بنتكلمش على مستشفى مجاني، ما بنتكلمش على مستشفى حكومي، ما بنتكلمش على مستشفى عام اللي ممكن نقول والله أصل المرتبات الضعيفة وأصل الإهمال والتسيب وغيرها من الأسباب اللي ربما مسؤولي وزارة الصحة طول الوقت بيأكدوا عليها انها موجوده في مستشفياتنا الحكوميه. ده في مستشفى خاص، مستشفى استثماري، مستشفى علشان يدخلوا المريض يدفع الكثير والكثير حتى يتم قبوله. اتصلنا الحقيقه وزارة الصحة واتصلنا بالمتحدث الرسمي باسم الوزارة دكتور عبد الرحمن شاهين، والحقيقة هو ما ردش علينا، ولكن ردت علينا مديرة مكتبه الأستاذة شيماء اللي وعدت بأنه هيجي لنا رد منه ومن الوزارة، وحتى الآن لم يأتينا هذا الرد على الرغم من مرور حوالي 5 أيام. كان حوارنا ومحاولتنا للاتصال بالسيد مدير هذه المستشفى. مدير المستشفى قال لنا أن الوزارة اتصلت بيه مبلغة باتصالنا بيهم، وهو عارف الحالة وعارف اتصالنا بيه، ولكن هو اعتذر ان هو مش هيكون معانا على الهوا لانه هو مسافر يوم السبت ويوم الحد، وربما بيتكلم على يوم الثلاث. فقلنا له ان احنا يعني دي الفتره اللي احنا لازم نشوفه فيها علشان يكون معانا رد يوم الاثنين، ولكن فوجئنا للاسف شديد ان هو ما كانش مسافر ولا حاجه، وانه كان موجود يوم السبت، وربما كان هناك لقاء ايضا مع مدام هبه بركات اللي هي معانا دلوقتي على التليفون. صباح الخير مدام هبه.
صباح النور. يعني قلبنا معاكي طبعا، وانا الحقيقه مقدره جدا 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 انه حضرتك اخدتي يعني هذه الحاله وقضيتك الخاصه وحاله بنتك الخاصه كقضيه عامه، كحق لازم تحافظي عليه ولازم تثبتيه حتى لا يتكرر مع اخرين. انا عايزه اعرف من حضرتك ازاي كان اللقاء الاخير مع السيد مدير المستشفى، وازاي كان التعامل تعامل المستشفى معاكي منذ البدايه ومنذ وقوع هذا الاهمال وهذه المشاكل. بالنسبه للمستشفى اتعاملت ازاي معايا؟ المستشفى اتعاملت معايا من اول ما دخلت، من لحظه دخولي لغايه لحظه خروجي، من المدير الاداري للمستشفى لغايه اصغر ممرضه باهمال شديد. وانا كاتبه شكوتين وانا في المستشفى، ما فيش اي اهتمام، ما فيش اي رعايه، ما فيش اي تقدير لخطوره الموقف ان ايد البنت دي ممكن تضيع، ما فيش اي حاجه من الكلام ده. حتى بعد اصابتها بغرغرينه وبعد الحاله اللي وصلتها بعد حتى بعد اصابتها بغرغرينه. بالنسبه لمدير المستشفى للاسف الشديد ما قابلنيش غير مره واحده. انا قعدت في المستشفى شهر ونص في المستشفى، ما قابلنيش فيها غير مره واحده. انا اسف وانا مش عارف اعمل ايه، وانا كل اللي عملوا واللي تسببوا في هذا الخطا وهذا الحادث البشع كلهم تمت معاقبتهم، ودولت ما يستحقوش انهم يكونوا موجودين في المستشفى. وللاسف الشديد لغايه يوم السبت وانا بقابله شفتهم موجودين وشي في وشهم. حاولت قبل ما اخرج باسبوع اني انا اقابله، اني انا اشوف بعد كده احنا هنعمل ايه، هنتصرف ازاي في ايد البنت. الكلام ده كله رفض ان هو يقابلني، وحاجه واهيه. مره اصل هو في اجتماع، مره اصل هو مسافر، وللاسف الشديد بكتشف ان هو لا في اجتماع ولا مسافر ولا اي حاجه. شيء غريب يعني انه يعني اطباء المفروض ان هم يعني اقسموا قسم ابو قراط عند تسلمهم لوظيفتهم، واقسموا على الحفاظ على يعني ارواح المواطنين او المرضى اللي هم بيتولوا رعايتهم، مش بس بيهملوا بيكذبوا وما بيهتموش. حضرتك قلتي لي اهم حاجه عندي انه ايد بنتي ترجع زي الاول. طيب مظبوط. يعني احنا تواصلنا مع حضرتك، وحضرتك رحتي لواحد من الاطباء المعروفين واللي طبعا هنشيل عنه الحرج ومش هنذكر اسمه، ولكن هو متخصص في الاوعيه الدمويه. مظبوط بالظبط. وصف لك الحاله ازاي وقال لك ازاي ترجع زي ما كانت يا فندم؟ قال لي اولا هي محتاجه عمليه تجميل. يعني قال لي اللي يقول لي غير كده يكون بيخدعك وبيضحك عليكي. ان الاورده والشرايين لما بيكون في عمليه ترقيع، لان عشان لون الجلد ولون الايد المحيط بمكان الترقيع انه يرجع لونه طبيعي يبقى زي الايد الثانيه، احنا محتاجين ان احنا نعمل عمليه دي، بان الاورده والشرايين تحول مسارها لناحيه الرقعه الجلديه الجديده اللي اتحطت. يعني هي مش بس عملية تجميل مدام هبة، ولكن هي عملية تحويل وتمشيط للأوردة والشرايين. طب هل حركتها عادية؟ هل بتتحرك ايدها عادي؟ بتتعامل بشكل عادي؟ لا طبعا هو يعني كحركه جسمانيه لا طبعا هي ما بتعرفش تقفل ايديها بالكامل، دي حاجه. وانا الاكثر منه اللي مقطع في قلبي الحاله النفسيه ليها. كفايه يعني انا بكلم كل ام، تخيلي كده لو بنتك، طبعا ربنا ما يحكم على حد، لان بنتها لسه ما كملتش 3 سنين، والبنت دي يعني بنتي جميله دي معروف عنها انها ما بتقعدش في مكانها. تخيلي بقى لما اختها التوأم تقول لها تعالي يا جولي العبي معايا، تقول لها لا اصل عندي واوا، وتشاور بايديها كده، تشاور بايديها المصابه ناحيتها. لما كفايه انها لما تكون لابسه جاكيت او كوت بلطو او بلوزه او اي حاجه وطرف الكم يجي عليها تقول لي مامي حوشي ده. تخيلي ما عندهاش حتى الجرأة انها تمد ايدها ناحيه الجرح عشان تشد الكم بتاعها. وحصل طبعا عمليه ترقيع، يعني اخذ اجزاء من جسمها من جلدها من رجلها الشمال واتحطت. مظبوط.
بس والجرح ما كانش سهل، لان دكتور التجميل اللي عمل لها، جراح التجميل اللي عمل لها، بان هو قال لي انا كل خوفي قبل العمليه بيوم، قال لي انا كل خوفي، انا عارف ان الدنيا عميقه جدا، الغرغرينه متعمقه جدا في الجلد، وانا كل خوفي اني انا لما انظف اشيل الجلد الميت او فجاه الاورده والشرايين مكشوفين قدامي. وده يعني يعني الحمد لله انا بحمد ربنا ان ده ما حصلش، بس هو قال لي كان فاضل على الاورده والشرايين مكشوفين قدامي طبقه واحده. حتى يعني لما وراني الصوره، يعني تخيلي هو كان قلبه معايا قد ايه، لدرجه ان هو صور لي ايديها وقت العمليه. قال لي عشان بس تبقي فاهمه احنا كنا بنشتغل في ايه. قال لي احنا الحمد لله بان ربنا سترها معانا. قال لي هتبين ان في جزء انا سايبه، في جزء من الغرغرينه على الطرف ما قدرتش اشيله خوفا اني انا امسه شريان او وريد، لان كان فاضل طبقه واحده والاقيه الاورده والشرايين مكشوفين قدامي. انا بوريكم بس يعني حسوا بيا، بس انا مش عايزه حاجه غير ايد بنتي ترجع سليمه. طب اسمح لنا، خليكي معانا مدام هبه. احنا معانا على التليفون دكتوره عصام العريان، امين صندوق نقابه الاطباء، واللي اتصل بينا. صباح الخير دكتوره عصام العريان. صباح النور مدام دينا، وصباح النور مدام هبه، والف سلامه لبنت الجميله، ربنا سبحانه وتعالى يتم عليها الشفاء يا رب. يعني ازاي ممكن يكون في إسراع في التكفير عن الذنب وحل المشكله اللي تسبب فيها الاهمال في اكبر مستشفى في مصر؟ هناك جانب اللي هو جانب متابعه المستشفيات، وانتم ما قلتوش اسم المستشفى طبعا لحساسيات معينه اكيد انتم عارفينها وبتتكلموا فيها، لكن هذه المستشفى مسؤوليه عقابها بتبقى عند الاداره المحليه او وزاره الصحه الاثنين. يعني نرجو ان تهتم بهذا الشأن، يعني ان تتم معاقبه الاطباء المسؤولين، ونتمنى طبعا الممرضات المسؤولين والمستشفى. يعني بنت ظاهره بريئه و بتعاني بالشكل ده. انا اسفه مدام هبه. دكتوره عصام، يعني هو متحمس لمعاقبه الاطباء. طب مش لما مدير المستشفى الاول يتحمس؟ يا مدام دينا، انا بقول له يعني انا عايزه اعرف هو الدكتور والممرضه اللي تسببوا في المأساة البنت دي ايه اللي حصل لهم؟ قال لي مشيوا. قلت له متاكد انهم مشيوا؟ انا لسه شايفاهم، انا شايفاهم دلوقتي وانا داخله المستشفى. رد عليا وقال لي ايه؟ قال لي يعني هم لما يمشوا ونقطع عيشهم هيرجع ايد بنتك سليمه؟ تخيلي بقى. ارد اقول ايه؟ اقول ايه؟ قلت له لا مش هرجعها سليمه. بس يعني منطق مؤسف بشكل يعني الحقيقة لا يصدقه عقل. هكذا يتم التعامل مع الأمانة، أمانة اللي هي المريض داخل المستشفيات وكبرى المستشفيات. حضرتك يعني حررتي محضر؟ حررت محضر مظبوط. هل استدعوا مدير المستشفى؟ أفندم؟ هل استدعوا مدير المستشفى للتحقيق معاه لمساءلته؟ لا، البنت دي اذا بها انها داخله بكحه، انها يحصل لها غرغرينه في ايديها لمجرد اهمال، لمجرد بان الدكتور مش قادر يكلف نفسه انه يقف جنب الممارس اللي ركب لها الكانيولا في ايديها. زي يسيبوا بنتي من الساعه 4:30 صباحا وايديها مليانه ميه ومنتفخه وورمه وما فيهاش نبض، والدكتور ينزل لي الساعه 9:30 يقول لي معلش انا كنت نايم عقبال ما بلغوني. انه ده ما يتكررش تاني، وان ده يكون درس للكل، سواء في المستشفيات الكبرى او المستشفيات الحكوميه المجانيه العامه اللي يعني لا يجب ولا نتخيل الحقيقه انه فيها اهمال الى مثل هذه الدرجه. يعني لا يتكرر فيه، ما سمعناش، يعني شفنا اهمال في اشياء اخرى ربما هي اضخم، ولكن ان احنا نركب كانيولا لطفل عندها 2.5 سنين ويكون الاهمال بالشكل ده وتصل الى حد الغرغرينه، ده اللي ما سمعناش عنه، ونتمنى ان احنا ما نسمعش عنه تاني. بشكرك شكرا جزيلا مدام هبه بركات، هنواصل متابعة تفاصيل هذه القضية الخطيرة اللي نعتقد أن هي لا تخص فقط مدام هبة وأسرتها وجميلة، ولكنها تخصنا كلنا كمصريين. ونتمنى أن نلقى تجاوبا من السيد وزير الصحة ووزارة الصحة والسيد نقيب الأطباء ونقابة الأطباء، وإن كان جالنا رد فعل سريع من دكتور عصام العريان أمين صندوق نقابة الأطباء الذي بادر ويعني اتصل بينا مشكورا. بشكركم مشاهدينا، شكرا جزيلا، وصباحكم بكرة صباح تريم.